السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دوزتوا أجواء العيد؟ كي بقيتوا مع تمارا؟ فتنتمنى يا ربي تكونوا بألف خير. وصفة اليوم وصفة خارجة على نطاق العيد، هي تحلية فليفيغين بلا موش شوكولا، وطبقة مقرمشة من تحت، خفيفة وسهلة وسريعة، يعني وتتوجد في أي لحظة. فتنتمنى تعجبكم، ويعني ممكن تحضروها في دقائق بسيطة جدا وتكون واجدة معكم. فالمقادير ديال هاد الوصفة هذه ما فيهاش بزاف، يعني غادي نحتاجو واحد علبة ديال لا كريم 200 غرام. اللي ما بغاتش ديرها ممكن تعوضها بالحليب. عندي 3 ديال الصفر ديال البيض، وعندي 60 غرام ديال سنيده. دونك انا هنا درت الحليب، ما درتش لا كريم، غادي نديرو يغلي فوق البوطه. دونك ديك صفر د البيض وسنيده غادي نديرو في واحد البول، وغادي نخلطهم مزيان حتى تذوب لي سنيده في ديك البيض ويندمجوا مزيان. عاد غادي نزيد عليها داك الحليب اللي غلا، ونخلط كلشي ونردو بسرعه فوق البوطه كما غادي تشوفوا، مع التحرك المستمر باش ما يطيبليش البيض فوق البوطه. اللي ما بغاتش دير هاد العمليه ديال البيض مع الحليب ممكن تعوضها بمسائل بسيطه جدا، وهي 200 غرام ديال الحليب مع 2 معالق ديال لا كريم باتيسيير وسنيده بطبيعه الحال، وتحرك وتخليها هكا جاريه، بهاد ماشي جاريه ما عقداش بهذا الشكل هذا. دونك خارج النار غادي نضيف واحد 150 حتى 200 غرام ديال الشوكولا غيش. كذلك اللي ما بغاش تستعمل شوكولا غيش ممكن تستعمل اي نوع ديال الشوكولا مناسبه لها. هنا البنات عفوا، هاد لاغوسيت هادي كنت صورتها من قبل مني صورت البسكوتي، فكان شاط لي عقلتو داك الكريمه ديال اوريو راني ضفتها، يعني تعطي مذاق اخو. وكما تعرفوني انا لا للضياع، واوريو اللي شاط مفتت ممكن كذلك نستعمله. هنا لتعزيز المذاق ويزيد تبان لي نكهه الشوكولا، حنا عارفين الشوكولا غيش رائعه في المذاق، ممكن نزيدو هاد ساشي ديال الكاكاو. كذلك الا استعملتي الشوكولا عاديه زيدي معها ديك ساشي الكاكاو باش تعطيك لو غو زوين. هاد الخليط كله غادي نخلطوه ونخليوه يبرد. عندنا تتمه المقادير: واحد 50 غرام ديال اللوز محمر ومهرمش، عندي داك لاصوص ديال الشوكولا اللي بردات، عندي واحد 200 ديال لا كريم شونتي عاقده يعني مطربها وعقده، عندي 3 ديال العلب ديال دانون بيرلي او جوكي، كذلك عندي 50 غرام ديال الشوكولا، وعندي داك اوريو. هنا غادي نصوبوا ديك الطبقه المقرمشه، غادي نذوبوا داك 50 غرام ديال الشكلاط، وغادي نزيد عليها اللوز اللي محمر، وغادي نزيد عليها 50 غرام ديال فيوتين، وغادي نحرك. هنا غادي تكون عندي الطبقه المقرمشه واجده، دونك حتى هي غادي نخليها نستعملوها. دونك في واحد البول غادي ندير كما قلت ديك 150 ديال لا كريم شونتيي اللي مطربه عاقده، وديك 50 غرام اللي قلت 200 غرام انا في الاول، 150 غادي نستعملها، و50 غرام غنخليها للتزيين. غادي نضيف عليها ديك 3 ديال العلب ديال دانون جوكي او بيرلي، ونخلط. وغادي نضيف هنا داك الخليط ديال لا كريم ديال الشكلاط، لا موس ديال الشكلاط اللي صوبنا، وغادي نطرب كلشي ونخليها تبرد. اللي بغات ما ديرش دانون ممكن تستعمل اي فخوماج. وكذلك داك اوريو اللي بقى لي مفتت راني تنوريه لكم مره ممكن تدخليه في الوصفه، انا ما استعملتوش. دونك هنايا في تتمه الوصفه عندنا هاد الكيك هذا اللي رولي بحال هكا، تيتباع واجد، كاين 6 ديال الحبات في ساشيه، ثمن رمزي جدا يعني 12 درهم او 15 درهم. تتشريه وتتجيبيه تتقطعيه هكا وتديريه في الثلاجه يبرد. عندنا هنايا هاد الشوكولا غادي ندوبوها، الشوكولا اللي تزين غادي ندوبوها ونديروها في هاد لي موتيف ديال البلاستيك، ومن بعد نحيدوها. ممكن تستعملي اي شكل نتيا بغيتي مناسب للكيسان ديالك،
او تستغني عليه. يعني ما عجبكش الشكل اللي درت انا ممكن تاخدي غير الوصفه. وكذلك هنا عندنا اوريو. يعني هاد البسكوي كذلك الا ما بغيتيش تشريه وشاطت لك الكيك ممكن تسقيها وتضيفي عليها ديك اوريو باش تعزز لك المذاق ويجي الطعم ديالو مختلف. هو اللي تستعمليه كقاعده كما غادي ندير انا مع البسكوي اللي قطعت. دونك هنا البسكوي غادي تقطعوه كما قلت وغادي تشدوه ديروه كقاعده سفلى في الكيسان. هنا هاد الكيسان هادو هما تيتباعوا بثمن يعني زوين بزاف رمزي صغيورين في الحجم ديالهم ديال الزاج. تيدير 5 دراهم. ممكن استعمال ديالهم بزاف يعني لي سالاد لي موس التحليات رائعين. يعني الحجم ديالهم صغيور بزاف رائعين في 6 ب30 درهم. فهنايا من بعد ملي تنستف الكيك ديك الفراغ الوسطاني تندير فيه واحد معلقه ديال ديك الكروستيون ديك الطبقه المقرمشه وتندير هنا داك الشكل ديال الشوكولا موتيف تنخليه واقف. يعني بطبيعه الحال نتيا غادي تشوفي التزيين اللي غادي يجيك او الشوكولا موتيف اللي غادي يجيك مع لي فيغين اللي عندك الا ما عندكش بحال هادو او كما قلت ممكن استغناء عليه. وغادي نعمر هي بشويه لامو الشوكولا ديالي بهذه الطريقه بلا ما نوسخ الكيسان باش يبقى لي المنظر ديالهم نقي. كذلك واحد الملاحظه هنا انايا مشيت زعزع ديك الشوكولا لان شفتها ما تبتات لياش مزيان ملي حركت الكاس. فيا ريت ما تحركوهاش لان لاموس غتخرج لكم مع الجناب. يعني هذا وقع ليا غير في هذا الكاس هذا نتوما غادي تشوفوا. يعني بصراحه حقيقه هاد الاخطاء خصهم يتصوروا باش يعني الواحد ياخذ منهم استفاده وكذلك نتوما تشوفوهم. يعني ما يجيكمش كل شيء مرتب وكل شيء يعني من الاول بدون اخطاء. فمن بعد تندخلوهم الثلاجه يبردوا. ملي تيبردوا لينا كتزيين اختياري ديروا اللي بغيتو. ديك 50 غرام ديال لا كريم شونتي اللي طربتها ونقصتها درتها في البوش. عندي تما داك لي شوكولا لي 5 بي ممكن ديري اي حبيبات شوكولا عندك. كذلك داك كوكي داك اوريو اللي عندي مفتت. هنا غادي نخرج يعني عشوائيا واحد 3 ديال الوريدات بديك البوش ديال لا كريم وغادي ندردر تما داك لي 5 بي شوكولا. يعني هنا التزيين ديالك نتيا ديري اللي بغيتي ممكن تستعملي حتى ديك الكيت كات شوكولا فيرميسيل الفيوتين من الفوق هي اللوز مهرمش. يعني حتى البساطه تتكون رائعه. فانا غادي نوريكم الدخلاني ديالو كي تيجي طبقه ديال الكيك موراها داك الكروستيون ولا موس شوكولا مذاق رائع جدا سهل. يعني في دقائق تتوجد لك وممكن تقدميها كمنظر. يعني تضيفيها في الاطباق ديالنا في المناسبات او العراضات مع الديسير. يعني نخرجوا على النطاق ديال الفلون ديال لي غلاس نديروه مع الديسير كذلك. فتنتمنى الوصفه اليوم تكون عجبتكم والى وصفه اخرى ان شاء الله وباذن الله.